السلام عليكم المشاهدات والمشاهدين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غنديروا واحد الطيبيطات عامرين. حباباتي المشاهدات، حنا كنديرهم في رمضان، واليوم ان شاء الله راه حنا صايمين. ايوا المشاهدات، بغينا نديروا هاد الطيبيطات نفطروا بيهم وقلنا نشاركوهم معاكم. هانتوما عندنا الربيع وعندنا الصدر ديال الدجاج، عندنا الفلفله، هانتوما عندنا البصله، مطيشه، ها المخيميرات، ها مثلا نقرصو فيهم. هانتوما المشاهدات، شوفوا معانا. صافي، وغنقردو قزبر ونقردو الدجاج ونعمرو المخيميرات ونصاوبو هاد اللاطه حتى هي، نصاوبوها بالدجاج ونصاوبوها بفلفله وبطاطا. بطاطا نديروها بحال الفريت ونديروها فيها. صافي، وقلنا نشاركو معاكم اليوم هاد الفطير، غنشاركو معاكم المشاهدات. بقاو تتكملوا الفيديو باش تشوفوا اش درنا. بسم الله. اليوم ان شاء الله راه كما قلت لكم غنديروا الطيبيطات عامرين، غنديروا الزيتون نقطعوه صافي، وغنديروا القزبر. نبداو بالقزبر، نخلي واحد شوية نديروه في اللاطه. كما قلت لكم راني غادي نحمر اللاطه. بسم الله. قزبر مقطع والدجاج، صدر ديال الدجاج والبصله، فلفله، مطيشه، كلشي هادشي غادي نحمرو به المشاهدات ديالي. غنحمر به هذاك المخمار. نقطع شوية ديال الصدر. قطعناه باش كل مخماره يجي فيها شوية. تولوا ديروه في رمضان راه يجي زوين. صافي، ونقطع الفلفله حتى هي، المطيشه، المتبعات هكايا نقطعها قطع رقيقه. متبعات العزازات، بلا ما نطول لكم الفيديو غنقرب ونرجع معاكم. صافي، قردناها المشاهدات، وغنديروا العطريه من البزار، سكينجبير، تحميره، خرقوم عرق، ندير شوية ديال الزيت. صافي، وندير مليحة ونردها طيب. صافي، من نطيب المخيميرات نعمرها، هذه هي العمارة ديالها، ها هي تبارك الله كتشهي. صافي، وكنصاوبوا في اللاطه، ها اللاطه ديالنا حتى هي كنصاوبوا فيها، نقردوا بالدجاج ها هو. صافي، غتصاوب اللاطه حتى هي تاني ونشاركها معاكم. هانتوما المشاهدات، انا صاوبت هذه العمارة ديال المخمار، ودوك ان شاء الله غنصاوب اللاطه. العطريه هاكا كتشوفوا فيها. ها العمارة درت فيها الزيت، ها العطريه كتشوفوا فيها المشاهدات. صافي غندير هنايا الدجاج هذا واحد شوية الشحمه والبصله، الشحمه والبصله، هذا شوية الشحمه هنايا. صافي غنفرش ليها الطاطا فريت، طلقتها بحال هكايا. هاد اللاطه حباباتي ولاو ديروها في رمضان مشاهدات زازات. هانتو شرملت الدجاج هكايا في العطريه، استغمرتو مزيان باش يجي بنين. صافي وغنسرحو الفوق هكايا. خليو لي رايكم في التعاليق الا عجبتكم هاد اللويطه وعجبتكم هاد العمارة ديال المخمار. هادشي راني درتو سبقتو باش الناس تشوفو ديرو في رمضان راه يجي زوين. صافي وندوقو بالفلفله بحال هكايا. كانت الفلفله الخضراء حتى هي كتجي زوينة. هانتو المشاهدات معايا شوفوا الويطات هذه ديال الحماره ديال المخمار، وهذه اللاطه ديالنا الناس تفطر بها تجي زوينة. يلا ان شاء الله نطيبوا المخمار ونتلاقاو ان شاء الله في الحماره. ها حنا المشاهدات بعد ما طيبنا اللاطه وطيبنا المخيميرات عامرين، هانتوما هادو ان شاء الله توليو ديروهم في رمضان. المخمار عامر واللاطه بالدجاج وببطاطا فريت وبالفلفله وبريريت ديال لاتاي. ايوا خوتي بسلام عليكم.